Bayev. And first place with the gold medal representing Iraq, Hussein Al-Jizani. Male, minus 85 kilograms. Well done, gentlemen. Ladies and gentlemen, please stand for the national anthem of Iraq. Thank you very much, gentlemen. Thank you. Our final category is the contact male. هذا حسين الجيزاني، شوف الفرس العراق، هذا العراق والله العظيم، وجاب الميداليه الذهبية على اسيا. بالمطار رحنا احنا جبناه بتاكسي، حتى فلوس تاكسي ما عنده، لا استقبال ولا حفاوه ولا تكريم، حتى عافية ما حد قال، حتى بالاعلام ما حد ذكره. شرفكم اكو رياضة، اكو لجنة اولمبيه عندنا، بس فهموني بعد هذا راح حمود رئيس لجنة اولمبيه يدري جاب لهم الوسام الذهبي. شغل عماله. هسه من وين؟ عبد العمان بعد انقص منه. وذاك وين راح؟ راح اجى واحد انقص منه. زين هاي الميداليه الذهبية على اسيا في بالتايكوندو مو؟ هي الجودو. بالجودو جوجتو مش اسمها، يعني وسام ذهبي، تحلمون يصير عندكم وسام ذهبي بجهود. هنا يشتغل عماله ويشتغل بالشيش، بالمطار ما حد يستقبله، حتى دعوه له دعوه لقاء بالتلفزيون ماكو. مو هاي ميدالية ذهبية للعراق وعزفوا السلام الوطني بدبي. فانا ملامك ما اعطيته راح اعطيه بطيخه. الله يسلمك. هاي بس هاي احسن جائزة. بس هاي البطيخه حصلها احسن جائزة.